السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أرجو لكم تمام الصحة والعافية. كما تعرفون أن عشاق اللغة العربية يحتفلون باليوم العالمي للغة العربية، ووددت أن أتكلم أمامكم عن هذا الموضوع وأدلي بكليمات قليلة بهذه المناسبة الشريفة الكريمة. قبل كل شيء أريد أن أوضح أن هذا اليوم أو الاحتفال بهذا اليوم لن يزيد في مكانة اللغة العربية أو شرافتها أي شيء أو مثقال ذرة، لأن هذه اللغة العربية غنية عن هذه الاحتفالات وعن هذه البرامج والحفلات. إذا ماذا نريد من عقد هذه الحفلات ومن هذا الاحتفال بعيد اللغة العربية؟ ذلك هو أن نوقظ أنفسنا وأن نوقظ أو أن نشحذ همتنا تجاه اللغة العربية لنشرها ولتعلمها وتعليمها. فالاحتفالات في هذا اليوم للغة العربية هي تكون لنا، وهي توقظنا من رقادنا الطويل ومن غفوتنا العميقة. وإنها يعني لو لم تكن هذه الاحتفالات لما نقصت من مكانة اللغة العربية شيئا، لأن هذه اللغة العربية لغة خالدة باقية غنية، وهي بنفسها لغة كاملة كملها الله تبارك وتعالى وأكملها وجعلها شريفة، وأنزل بها أشرف كتابه على أشرف الرسل وأفضلهم. ثانيا، إن اللغة العربية حينما نتحدث عنها فنتحدث كأنها لغة، لكنها ليست مجرد لغة حروف وكلمات وجمل وألفاظ وتعابير نستعملها في كلامنا ونتخاطب بها ونتعامل ونتفاهم، وهي ليست كسائر اللغات الأخرى حتى اللغات العالمية المزدهرة الناهضة، بل هذه اللغة بنفسها لغة وحضارة وفكر وخلق وسيرة، وهي عقل، يعني إنها تثبت العقل وتجعل الإنسان ذا مروءة. فهذه اللغة كما قال بعض الماهرين في هذا المجال أنها ليست مجرد لغة، بل هي في ذاتها علم وفقه. يعني اللغات الأخرى هي فقط وعاء العلم، ولكن اللغة العربية هي نفسها علم، هي نفسها منطق وعقل. ومن أجل ذلك ذكروا أن الذين يكونون ماهرين باللغة العربية يعمل أذهانهم بشكل أفضل بالنسبة إلى الآخرين. والأمر الثالث هو ما أقوله بالنسبة إلى المدارس والجامعات في شبه القارة الهندية الهندو باكستانية، التي تشهد إقبالا واسعا على اللغة العربية في هذه السنوات الأخيرة، وهذا يؤشر إلى خير كبير أراده الله تبارك وتعالى بهذا الشعب، وخاصة بهذه الشريحة التي تنتمي إلى المذهب والدين والإسلام خاصة. فاللغة العربية لقد شهدنا عليها إقبالا، وهذا يزيدنا رغبة وشوقا في تعلمها وتعليمها. هنا أريد أن أضيف إضافة بسيطة متواضعة، وهي أنه قد عملنا في تعلم هذه اللغة وتعليمها سنوات طويلة، والآن قد نشأ لدينا شباب وجيل هو ماهر في التكلم باللغة العربية والكتابة بها. هو يريد المزيد، هو يريد التقدم في هذا المجال، يريد أن يفعل هذه اللغة العربية في حياته. ومن أجل هذا فنحن يعني لابد أن نقدم لهم المنصات، المنابر التي يبدعون فيها ويبرزون فيها أجمل ما لديهم من المهارات والبراعات والعبقرية. وأخص بالذكر ها هنا المجلات والقنوات العربية. لابد على كل مؤسسة تنتمي إلى اللغة العربية وتعتز بالنسبة إليها أن تصدر مجلات عربية أدبية، وأن تكون هذه المجلات أدبية بكل معنى الكلمة، لا تكون يعني الموضوعات متشتتة مختلفة، بل تكون يعني الموضوعات كلها حول اللغة العربية وخاصة حول الأدب العربي. ولا يجب أن تكون هذه المجلات بشكل ورقي، لأننا نجد أن هناك مجلات كثيرة في العالم العربي وهي مجلات إلكترونية، ولكن الناس يستفيدون منها ويقرؤونها بكل نهم وشوق. وكذلك يمكن أن
تصدر المؤسسات الباكستانية الدينية والجامعات العربية مجلات عربية أدبية خالصة، وهي تواكب حاجيات العصر وتلبي ضرورات هذا الزمان، وأن تكون الكتابة فيها باللغة العربية وبأسلوب معاصر. كما أننا نحتاج إلى إنشاء وتأسيس قنوات عربية، وهذا أمر أريد أن أشدد فيه وأصر على البدء فيه، وذلك للحاجة الملحة الملموسة اليوم، لأن لدينا هناك جماعات كبيرة وكثيرة من الأطفال والناشئين والطلاب الذين يتعلمون اللغة العربية، وحينما نعلم اللغة فنحن يعني نقول لهم أنه يجب عليكم أن تستمعوا كلام العرب، ولكنهم يحتاجون إلى المواد باللغة العربية، ولا بد أن تكون هذه المواد خالية من المحرمات الشرعية، من صور النساء ومن أصوات الموسيقى. إذن فنحن وكذلك من الضلالة والزيغ العقدي، فنحن بحاجة شديدة ملحة إلى قنوات إسلامية عربية تربوية تقدم الرسوم المتحركة والكرتونات بجودة عالية وبلغة سليمة رصينة، وأن تكون فيها الدروس والعبر مع تقديم العقيدة الصحيحة السليمة. فهذه هي الأمور التي يجب التركيز عليها، ويجب بدءها بشكل عاجل، يعني لا بل بشكل طارئ، يعني أن نبدأ العمل بشكل طارئ ومستعجلين جدا حتى لا يفوتنا الأوان، لأن الرغبة في هذه السنوات رغبة صادقة في قلوب الناس، خاصة في قلوب الشباب المسلمين الذين يدرسون في المدارس المنتمية إلى الإسلام والدين في شبه القارة الهندية. فهذا نداء أقدمه وأرفعه إلى كل من يستطيع بدء العمل في هذا المجال، أن يخدم هذه اللغة العربية بماله وبعتاده وبتقديم خبراته ومهاراته لنشر اللغة العربية في هذا البلد الطيب. وأرجو أن يعجبكم هذا الكلام، وأن تنال هذه الكلمات المتواضعة إعجابكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.